السلام عليكم، مرحبا يا شباب. طبعا مثل ما اننا شايفين شاحن دراجة كهربائية او شاحن موتور كهرباء، تمام اصدقائي، 70 فولت 20 امبير مثل ما لكم شايفين. هي الموديل وهي الموديل من القفا، تمام. هاي موديل الشاحن اصدقائي. طبعا مثل ما اننا شايفين هون عندنا المقاومة فاجرة، تمام. وبالاضافة للتغذية، هاي التغذية طبعا المجموعة الطبع مثل ما لكم شايفين اصدقائي 38 42، وبعض المقاومات المتفجرة يعني مثل هي 102، تمام. هاي لون كمان فاجرة. هاي رح صفي الصورة. على كل تابعوا معنا فيديو الإصلاح، وأخوكم أبو منير، تمام أصدقائي. والسلام عليكم، ولا تنسونا بالإعجاب والاشتراك في القناة.